بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها السادة، موضوعنا اليوم كيف نجمع المفردات والتعبيرات ونحفظها، أو يمكن أن نقول الذخيرة اللغوية وأثرها في تطوير وترقية اللغة العربية. وهذا موضوع مهم جدا حينما نحتاج أو نريد أو نشتاق إلى التكلم بأي لغة، فأول شيء نحتاج إليه هو الذخيرة اللغوية أو مجموعة المفردات والتعبيرات التي نستخدمها أثناء التكلم والنطق بالعربية. والصعوبة الأصلية التي يواجهها الطالب أثناء التكلم باللغة العربية هي صعوبة قلة المفردات والألفاظ والتعبيرات. حينما نقول للطلاب عليكم أن تكلموا باللغة العربية، فهم يقولون كيف نتكلم وليست عندنا مجموعة كبيرة من الألفاظ وكمية هائلة من المفردات. وهذا شيء مهم جدا، ولحل هذه الصعوبة عامة تستخدم طريقة رسمية، وهي طريقة تقديم الألفاظ مع معانيها وإجبار الطلاب على حفظها. لا شك أن لها فائدة، لهذه الطريقة فائدة، ولكن هذه الطريقة ليست مفيدة في التكلم بأي لغة، لأن هناك أسباب. السبب الأول، حينما نقدم الألفاظ والمعاني إلى الطلاب، فذهن الطلاب أو ذهن الإنسان لا يستطيع أن يحفظ إلا بعض الألفاظ يوميا. وأهل المتخصصون في مجال الذهن والدماغ هم يقولون أن الإنسان لا يستطيع أن يحفظ إلا 8 أو على الأكثر 10 ألفاظ في يوم واحد، على الأكثر أن يحفظ ثم يستخدم. فلذلك نرى أننا حينما نقدم الألفاظ والمعاني والمفردات إلى الطلاب، فهم يحسون الإزعاج ويشعرون بالكراهية، ولا يحفظون إلا بالإجبار على طبيعتهم. فهذا هو السبب الأول، أن هذه الطريقة عامة الطلاب لا يحبون. وكذلك هناك اختلاف في أذهان الطلاب. بعض الطلاب يستطيعون أن يحفظوا الألفاظ في وقت قليل، ولكن بعض آخر لا يستطيعون أن يحفظوا الألفاظ ولو أعطي لهم وقت كثير. فلذلك نرى أن الطلاب حينما يقال لهم عليكم أن تحفظوا هذه الألفاظ والمعاني، والذي لا يحفظ يكون قائما أو يكون خارج الدرس، فهو يأخذ الكراسة ويذهب إلى المسجد أو إلى أي ناحية بعيدة ويأخذ الكراسة ويحفظ، ويبذل وقتا طويلا، ومع ذلك لا يحصل إلا على فائدة قليلة. يبذل ساعة كاملة فيحفظ ألفاظ قليلة، ولكن حينما يدخل في الفصل ينسى كله، لأنه ما حفظ برغبته بل حفظ بالكراهية والإجبار. فكلما
يتفرج ذهنه شيئا أو يخلو ذهنه من أو تنقطع علاقة ذهنه بذلك الموضوع ينسى. هذا هو السبب الأول. والسبب الثاني نقدم عددا معينا ولا نفرق فيه بين الطلاب الأقوياء وبين الطلاب الضعاف حسب مستواهم. هذا هو السبب الثاني. والسبب الثالث أننا نقدم الألفاظ والمعاني، وعامة الأساتذة لا يراعون هذه الألفاظ ستكون مفيدة لهم في مجال التكلم أم لا. فعلى سبيل المثال نقدم إليهم الألفاظ المتعلقة بالمدرسة أو القرية، فالطالب يحفظ، ولكن بعض الألفاظ يحفظ ولكن لا يستخدم طيلة حياته، فليست هنا أي فائدة لحفظ ذلك اللفظ، خاصة الكتب القديمة. فمثل الكتب القديمة فتكون فيها هذا أي الكتب القديمة في الحوار والتكلم، مثل هناك عامة يأتي لفظ إبريق أو هكذا، مثل هذه الأشياء التي لا تستخدم في هذا الزمان. لا بأس أن نقدم إليهم هذه الأشياء، ولكن في المرحلة الأولى علينا أن نقدم أمام الطلاب الألفاظ التي يمكنهم أن يستخدموها حتى يروا فائدة حفظ الألفاظ. فبهذه الأسباب أرى من المناسب أن نقدم أمام الطلاب الألفاظ والمفردات حسب المناسبات، أي كما هنا في هذه الدورة التي جارية. أولا قلنا لهم أن يقدموا بالسيرة الذاتية، فهم قاموا حسب معرفتهم، وبعد ذلك قدمنا إليهم الألفاظ المتعلقة بالسيرة الذاتية. فالآن الطالب يستخدم تلك الألفاظ كلها بغير أي إجبار وبغير أي كراهية، ولا يحفظ، بل بكثرة الاستخدام الألفاظ تكون محفوظة في ذهنه بغير أي وقت محدد ومعين للحفظ. وكذلك هناك مشكلة في حفظ المفردات، أن الطالب حينما يكره ذهنه على الحفظ فهو يبدأ الحفظ وفي النهاية يغير الألفاظ. مثل هو كتب الألفاظ والمعاني المروحة بانكا، ومكبر الصوت مايك، والسيارة غاري، فهو يحفظ يردد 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 حتى في النهاية هو يحفظ مكبر الصوت بانكا والمروحة مايك. هو لا يفهم ماذا يفعل هو. فبهذه الأسباب يمكننا أن نختار طرقا أخرى مفيدة في هذا المجال. فنرى بعض الناس أنهم يريدون التكلم والتحدث، ولذلك عامة الطلاب الذين كتبوا في الصعوبات هذه الصعوبة، والأساتذة أيضا هم كتبوا أن الطلاب يواجهون هذه الصعوبة، صعوبة قلة المفردات والألفاظ. وقد بينا في الموضوع حول التكلم كيف نقوم بحله عاجلا مستعجلا في ذلك الوقت، أي التعريب بالتعريب، ولكن هذا ليس حل دائمي، بل هذا حل وقتي وعلاج فوري، كما نقول first aid، ولكن يحتاج هناك علاج دائمي فنتكلم إن شاء الله. ولكنهم يفقدون كمية المفردات المطلوبة للخوض في هذه المعركة، فيتركون محاولة التكلم، وهذه الصعوبة لو واجه الطالب فلا يستطيع أن يتقدم في مجال التكلم والنطق بالعربية. ويمكننا أن نمثل المفردات بالزيت أو البترول، كما السيارة لا تستطيع أن تتقدم ولو خطوة بغير الزيت، كذلك الطالب لا يستطيع أن يتقدم في مجال التكلم والنطق بغير المفردات. فيتركون محاولة التكلم ويتقاعدون عنها ويظنون أنهم فشلوا أو كادوا يفشلون. فما هو الحل لهذه المشكلة التي تبعد العشاق عن اللغة؟ ولا شك أن مكانة الذخيرة اللغوية في اللغة كمكانة مكونات الطعام.
مكونات الطعام أي أجزاء الطعام في طبخ الطعام. لو نريد أن نطبخ الطعام فلا بد أن تكون المكونات موجودة ومتاحة، وبغير ذلك لا يمكن طبخ الطعام. أي على سبيل المثال كلنا ذو أهل وعيال، فلو نقول في البيت الآن سنأكل إن شاء الله البرياني، فلا بد أن تكون أجزاء ذلك الطعام موجودة، وإلا صاحبة البيت هي ترد علينا أن هذه الأشياء ليست موجودة، فكيف طبخ الطعام؟ فكذلك الكلام والنطق والمحادثة لا يمكن أن تتم إلا بإتاحة أو إلا بوجود المفردات الكافية للتقدم في هذا المجال. ففي البداية أقول بأن الطريقة الرائجة بصفة عامة لحفظ المفردات والألفاظ طريقة عامة يحفظ الإنسان بها كمية هائلة من الألفاظ، ولكنه يتعب لكثرة المفردات. كم يحفظ؟ لو حفظ فكم يحفظ؟ يتعب. نعم، يحفظ الكمية الكبيرة ولو حفظ ويحفظ، ولكنه ينسى، إن لم يستخدم فينسى. ولذلك نرى أن الطلاب هم في الصف العربي الأول يحفظون أسماء الشهور وأسماء الأيام، ولكن في الصف الأخير لو نقول لهم أعد وبين لنا أسماء الشهور فهو لا يستطيع، وتنتهي سنته بعد 8 أشهر، وينتهي أسبوعه بعد 5 أيام لعدم الاستخدام، لأنه لم يهتدي إلى استخدامه مرارا وتكرارا، وتفوته كثرة من الألفاظ لأنه تغافل عنها فيقع في مشكلة. فالحل للتخلص من هذه المسألة أول شيء نقول للطلاب أن يكون ذهنك في هذا المجال مخترعا ومبتكرا اختراعيا. أي تمشي مثلا في الطريق فوقع نظرك على كوريدان، ففكر ماذا يقال سلة المهملات، وأنت لا تعرف كيف تعبرها باللغة العربية، فابحث. أو دخلت الحجرة ورأيت بلب، فابحث معناه المصباح. أو دخلت البيت وفتحت الفريج فلا تعرف، فابحث الثلاجة. ولكنك لا تعرف لهذه الأشياء مفردات تعبر بها في اللغة العربية، فينبغي لك البحث عن مفرداتها العربية حتى تجدها، وتكون هذه عادتك اليومية كل يوم لا تخالفها أبدا، فتستطيع بها حفظ كمية كبرى من المفردات وتتمكن من البراعة في التكلم أيضا. فلو يفعل الطالب بالمواظبة هذا العمل ويحفظ أو يجمع كل يوم لفظا واحدا، ففي سنة هو يحفظ على الأقل 300 لفظ مفرد على الأقل، بغير إعطاء وقت زائد إضافي. ومرة لو صار ذهنه هكذا فلا حاجة لنا بعد أن نقول له أو نذكره هذا الشيء، كلما ينظر أي شيء يفكر ما معناه باللغة العربية. وحينما نقول هذا الكلام فيقول كيف يمكن هذا؟ فالمثال واضح، المثال في هذا الشيء واضح. نحن كل واحد منا يحفظ أسماء عدد كبير من الناس، أسماء عدد كبير من الناس، ولو نعد فيمكن أن يصل العدد إلى الآلاف والملايين. لقيت مثلا أحدا فسألته عن اسمه فارتسم اسمه في ذهنك، ولا تحتاج إلى ترداده مرات وكرات. ليس هنا على وجه الأرض أي واحد كلما يلاقي أي رجل فيأخذ الدفتر ويسجل اسمه أن هذا الرجل الذي لقيته في هذا المكان وهو طويل القامة ونحيف الجثة اسمه كذا، وهذا الرجل اسمه كذا، وهذا الطالب اسمه كذا. لا يحفظ هكذا، ولكن يحفظ اسمه حتى ترتسم سماته وقسماته في ذهنك أيضا. مهما لقيته تتذكر جميع ما تراه في اللقاء الأول.
هكذا أسماء البلدان وأسماء الأشياء العامة نحفظها، حينما لا نعرف فنسأل مرة مرتين 3 مرات. والعيب إن لم نحفظ، على سبيل المثال لقينا رجلا وسألنا اسمه، ولو نسينا اسمه فالرجل الذي لقيناه من قبل هو يشعر أنه لا يهتم بي، أنه لا يهتم بي. فمعنى ذلك الإنسان حينما يعمل ذهنه فذهنه يعمل، وإن لم يعمل فلا يعمل، فلا تحتاج إلى حفظه. فهذا هو الحل الأول، أن نجعل ذهن الطالب اختراعيا حتى كلما ينظر أي شيء يفكر في معناه، ولو يفعل هكذا والفائدة في هذه أنه يحفظ الألفاظ التي يحتاج إليها، كلما يرى فهو يحفظ. والحل الثاني، مثلا تسكن أنت في حجرتك الشخصية، ولكن هذا إنما تكون أشياؤه الذاتية، أو عندك أشياء وأنت صاحبها فيناسب لك أن تعلق على جدران الحجرة أو الأشياء التي تملكها أريقات صغيرة مثل برش، فهو يكتب الطالب على ذلك هذا فرشاة الأسنان، بيست فهذا معجون الأسنان وما إلى ذلك. كتبت عليها مفردات عربية أو معاني عربية تنظر إليها كل يوم فترسخ هذه الألفاظ كلها في قلبك وذهنك. في هذه الطريقة إذن لا يحتاج إلى تعيين الوقت المزيد لحفظ الألفاظ. وكذلك يمكنك أثناء المطالعة أن تبحث عن الصلات للكلمة التي تريد الاطلاع على معناها، وعلم الصلة أيضا علم صعب جدا، وخاصة الذين يتكلمون باللغة الأردية، فهذا يزيدك فنا وأدبا. مثلا كلمة ذهب يختلف معانيه حسب اختلاف الصلات واستخدامها، والعلم باستخدام الصلات علم لا كتاب له. العلم باستخدام الصلات، أي صلة نستعمل مع أي فعل، فهذا العلم ليس له أي كتاب خاص للصلات. فالحل ماذا؟ نقول للطالب عليك كلما ترى لفظا جديدا فتفكر وتبحث في القاموس وتنظر، فهكذا هو يطلع على الألفاظ الجديدة وكذلك يطلع على الصلات المفيدة. وهنا جانب آخر نتوجه فيه إلى جمع التعابير الرائعة والأمثال السائرة والأبيات. هذا ما ذكرنا، هذا كله يتعلق بالمفردات إلى ما ذكرنا، وكذلك هناك التعبيرات والمصطلحات، فلهذه الأشياء أيضا دور مهم في إثراء اللغة العربية. وهذا علم، والآن هذا علم المفردات علم مستقل بهذا، وهناك مقالات وبحوث في هذا المجال. وأما التعبيرات فهذه كلها من الأمور التي يجب على الطالب أن يعتني بها بالغ الاعتناء، وللحصول على هذا الجانب وضعت كتب كثيرة ينبغي لك أن تراجع إليها للاستفادة والاستزادة. هذا الطريق الأول لجمع التعبيرات، كما ذكرنا في سابقا الكتب منتخب تعبيرات ومما راقني وما إلى ذلك. أو يسحبك صباح مساء دفتر أو مذكرة تجمع فيه ما يروقك من التعابير والجمل والأمثال وتستعملها عند الحاجة. هذه طريقة لجمع التعبيرات. نرى هنا بعض الطلبة أصبحوا فريسة سوء التفاهم بالنسبة لتعلم اللغة العربية، هذا ذكرنا من قبل أيضا، بأنهم لا يتمكنون منها إلا خلال قراءة كتب الأدب واللغة. هم يظنون أن تعلم اللغة العربية لا يمكن إلا بكتب اللغة وكتب الأدب، فهذا خطأ ارتطم فيه كثير من شدات اللغة العربية وهواتها. لا يا إخواني، نرجع إلى أدب القرآن والحديث فنقتبس من أدبهما العالي ونقيد من تعابيرهما وجملهما أثناء تلاوة القرآن وقراءة الحديث، كما ذكرنا من قبل في قصة عبد الله بن مبارك. ففي الأخير الآية التي استخدمها واستعملها ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، لو نفكر في هذه الآية فنرى أن
هناك ليست أي جملة تقوم مقام هذه الآية في معناها، وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. ليست هنا أي جملة تقوم في المعنى في هذه الآية. هكذا أمثلة كثيرة. لا يا أخي، يمكن لنا أن نستفيد من كتب الفقه أيضا. أنا أقول يمكننا أن نستفيد في مجال اللغة العربية من كتب الفقه، فالاهتمام بهما وبالكتب العربية غير الأدبية والأخذ من طرائفهما يزيد ثقافة وأدبا. الطالب كان يقرأ القراءة الراشدة، فجاء فيه لما بلغت 7 من عمري، فكان يقرأ وجاء والصلاة لا تسقط عن أحد، والصلاة لا تسقط عن أحد. فهنا على الفور هو راجع ذهنه وذهب إلى كتاب الفقه وقال تسقط أي سقوط، أي معنى ساقط نيوتي، ففهم على الفور. فهكذا يمكننا أن نستفيد من كتب الفقه أيضا. وإن لم يقرأ ذلك الطالب كتب الفقه فهو لا يستطيع أن يفهم هنا معنى تسقط. وبالتالي نأتي لكم بقطعة مقتبسة من كتاب الدكتور عبد الحميد أطهر الندوي صاحب كتاب القاموس المفرد المصور اللغة، وله كتاب آخر باللغة الأردية كتاب شيق اللغة العربية بالأردية عربي زبان، حول الحلول للمشكلة التي تأتي في حفظ المفردات والألفاظ. يقول الدكتور: لا بد من القدح المعلى في المادة اللغوية للتمكن من البراعة في أي لغة ثانوية. ونرى هنا الطلبة يقعون في مشكلة قلة البضاعة للتقدم في مجال اللغة. هو هنا ذكر الطريقة الأولى قضاء فترة طويلة مع الناطقين بتلك اللغة سواء من العربي أو العجم. الثانية التوسع والإحاطة في مطالعة الكتب الموضوعة في تلك اللغة. المطالعة في كل شيء، المطالعة في الكتابة، المطالعة، وفي حل العبارات المطالعة، وفي جمع المفردات المطالعة، حتى تجتمع لديك كمية ممتازة من مفردات تلك اللغة فلا يتتعتع لسانك أثناء النطق بها بل يجري كالسيل. ولا يكفي مطالعة كتاب حول موضوع واحد كما ذكرنا من قبل، بل لا بد أن تكون المطالعة حول الموضوعات المختلفة. ويمكننا أن نقول التكلم موضوع ليس له أي موضوع. التكلم موضوع ليس له أي موضوع، لأن التكلم في كل موضوع والمحادثة في كل موضوع. والثالثة جمع المفردات وحفظها حسب المناسبات الخاصة والمواضيع المحددة حتى يمكنك استعمالها عند الضرورة مرتجلا من غير عناء وتكلف. كما يمكننا الطلاب حينما يذهبون في الإجازة إلى بيوتهم فنقدم إليهم الألفاظ المتعلقة بالسفر والرحلة، فإن لم يعتنوا به ومع ذلك لو قرأوا مرة واحدة وأثناء سفرهم حينما ينظرون تلك الأشياء فالألفاظ تتدفق في أذهانهم، وحينما يرجعون فنقول لهم اكتبوا عن سفركم، فالآن هم يستخدمون تلك الألفاظ وبعد كثرة الاستخدام يحفظون ولا يواجهون أي صعوبة. ثم يكتب الدكتور شيء عجيب فيقول: لما أشرت على طلبتي مطالعة المعاجم والقواميس من البداية إلى النهاية ككتاب، مطالعة القواميس للتمكن من حفظ الألفاظ في الذهن، جعلوا يضحكون وظنوا بي كأني أمازحهم. قال هو للطلاب أن يطالعوا، هذا شيء عجيب. ولكني قلت لهم طلبتي إن لهذا العمل لفائدة جليلة، فإن كل ما يأتي تحت أنظاركم ويمر بها تجتمع في ناحية الذهن وتثبت فيها، وعند الحاجة تهيج تلك الألفاظ وتتدفق. وخاصة هذا القاموس المفرد المصور وقد أذيعت بين الطلاب وفي الصفوف، فنقول أي يطالعوها، إن لم يحفظوها فقط يقرؤوها وينظروا إليها. فبالنظر أي التكرار في النظر هذا إذن يفيد في حفظ أي شيء.
والمشورة الثانية مني إليكم يا طلبة الأعزة، ويقول: حينما تجلسون للمطالعة وتقعون في مشكلة حل المفردة فتحلون تلك المشكلة بمساعدة القاموس. نرغب الطلاب في استخدام القاموس، هذا شيء عامة الطلاب لا يرغبون فيه، لأن هذا عمل صعب في البداية. ولعل هذا العمل خلال تدريسنا أن نكلف الطلاب، مثلا ندرس ترجمة القرآن الكريم، فيناسب لنا أن نكلفهم حللوا أي نعم، أي نعم، مثلا ندرس المختارات، فيناسب لنا أن نكلفهم في كل كتاب وفي كل موضوع وفي كل مادة يمكن. أي نعم، هذا أيضا يفيد إن شاء الله، كما بينا بالأمس بينا، ولكن هذا حسب الصفوف. في الصف العربي الأول لا نستطيع أن نقوم بهذا العمل، ولكن بعد في الصف الثالث أو الرابع يمكننا أن نقوم بهذا العمل. وعامة أنا أحاول أن أفعل هكذا، أكلف الطلاب أن يقوموا بحل العبارات سواء في ترجمة القرآن أو في الحديث أو في أي موضوع آخر، وبعد حينما يواجهون الصعوبة فأنا أبين أمامهم، فهذا يفيدهم كثيرا. بل أنا أظن أن هذا هو عمل الطلاب، وكما قرأنا في كتب السير والأحوال، فكثير من علمائنا السلف هم كتبوا أنني كنت أذهب إلى أستاذ فهو يكون ساكتا وأنا أقرأ وأشرح وأفهم وأفسر، ولو أخطئ فهو يقول نعم أو لا. ولكن مشكلة صعوبة في هذا الزمان أن الأساتذة ونحن قد كلفنا أنفسنا عن جميع الأعمال وجعلنا الطلاب كضيوف، ونذهب إليهم ونفرش لهم المائدة ونقدم إليهم الصحون، وحتى نأخذ اللقمة ونمزغها وبعد ذلك نلقي في أفواه الطلاب. وحينما يرون هذا الشيء فهم يستريحون استراحة تامة. نحن نهتم نصف السنة، نحن نهتم أن نحرره. أي نعم، نقدم بالكتابة. ولكني أقول لكم ابحثوا عن تلك الكلمة التي تحتاجون إلى حلها مع النظر في مشتقاتها، هذا إذن شيء مهم. أي الشيء الأول البحث في القاموس، والشيء الثاني النظر على المشتقات المتعلقة بها. أي كما هو رأى لفظ علم أو ذهب، فحينما لو يكتفي فقط بمعنى ذهب فهو يعرف أنه جانا، ولكن حينما ينظر تحت فهنا يكون في القاموس يكون هناك خط وبعد ألفاظ كثيرة، ذهب به، ذهب معه، وهكذا، فتجتمع الألفاظ الكثيرة وهو يعرف الفروق اللغوية حسب اختلاف الصلات. فهذا ينفعكم كثيرا للاطلاع على الفروق اللغوية التي تأتي خلال اختلاف المشتقات والصلات في الألفاظ. فهذه هي بعض الأشياء المتعلقة بهذا الموضوع. لو نعمل بهذه الأشياء فتكون مفيدة للطلاب وسهلة للأساتذة إن شاء الله. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى اللقاء إن شاء الله. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.